Ay, ay, ay. I like bitch, you a germ ass. Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I'm like, bro. Ay, that bitch don't wanna be friends. Ay, I give. بسيطة ابو شكري، جايب دجاجة وانا حاط عيني عليها من الصبح، اذا ما اكلها هذول امه بما يخلي واحد اكل دجاجة. اخ ام ام ولك هذا جاني، ولك اخي انا حاكل دجاجتي. وي شنو؟ وكم شكري من اكل دجاجة مالتي؟ والله ما ادري، والله اذا طلع له عبايس لو سعيد اطردهم من البيت اثنيناتهم. ام شكري وينك؟ ولك راح يطردنا اثنيناتنا. دقيقة، ها خوش فكرة، خلي لي سعيد والله كريم. هاي اثاري، يلا من الثلاجة لا سعيد. ها شنو هاي؟ شنو هالاثار؟ حلو، خلي اجيب الدجاجة. إيه. شنو هاي؟ بيستي تبلع سعيد انا علمك. وكم شكري باعي واحد من ذول الاثنين اكل دجاج. شنو هالاثار؟ منع سعيد. اطلع. وش مال هذا؟ شنو هاي؟ ايش يسوي هذا؟ عبايس احنا اسفين كلش لان عبالي انه انت ماكل الدجاجة وسعيد بعد ما يعطب للبيت. زين شو علي؟ ايه خلصنا، بللتين ونشفتين، ما بقى بس الفضيحة. خلوا الفضيحة لعبيس. عبيس حلوة هاي، روح روح. راح يفضحني. خلي الجريدة. ابو شكري ثم لا ولك انت شبيك قبل ما جا شوفني جا اقرا. اسوي ذا يا ابو شكري، مو يوميا تتشقق بالجرايد. ثانيا هو حيوان كل شي يسوي. خلي يعمل فستان. ها ابو شكري شو تقول؟ هاي حلوة؟ خلاص هسه رجعت اياها ثواني. خلصنا. ولك عم الفضيحة. ولك شنو هاي؟ خليها يا ابو شكري. ها هاي انت يا ام شكري. شو تعالي خل اطقك بوسه. لك جروح. لك دير بالك وتطلع بيس، هو حيوان وثاني انا مشتري منه فلوسي. لك ايش تسوي؟ كل شو ما اسوي؟ تريد لظة؟ اي هاك. اب عاش عليها. ولك دروح صار لي 3 ساعات اسوي بالكيكه وخشيت تاكلها. اهم شيء انه ما انفضح. لا هلا. عبيس ولك هاي تسوي يم الجامع. قلت شو ماذا اسوي؟ خلي السيدة عم لا تتخبل سعيد. الفضيحة خلوه فاهم. يابا لو انا مخبل لو هو مخبل. هم زين. لك عبيس بالمنطقة يسمونه حميد عنودي. افضحك افضحك. دخل هاي. شنو هاي؟ اسفة حجية. وك دخل هاي. دقيقة خلي اقصها بالمقص. لك عبيس كل شوي بس شقق الجرايد. لباسي. ولك تقطع راسي. تعال لك. شو بالله شنو هاي؟ يعني انت طلعت الماكل الدجاجة؟ يعني خل اطق هاي الصورة عم نشرك على الفيس. ولا.